اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه وسلم. صباح الفل، صباح السعاده، صباح الهنا، صباح الخير، صباح كل حاجه حلوه، صباح الخضره والريحه الجميله والخضره الطيبه والارض الطيبه والزرع الجميل. مساء السعاده والهنا، مساء الخير، مساء الخير والبركه في البيت. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض، هنخزن الكرنب مع بعض، وهوريكم بيتخزن مع بعض ازاي بطريقه سهله وسريعه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. انا جايبه 12 كرنبايه. الراجل عدى، وقفت وقعدت، الناس كانوا مستغربين في الشارع، الست دي مجنونه ولا ايه؟ خدت منه 12 واحده، هوريهم لكم دلوقتي وهعدهم. بس دي كانت نايمه بقى، دي بنوتي الصغيره مريم. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. كانت نايمه، واول ما صحيت من النوم شافت الغيط اتنقل عندنا في الاوضه، راحت قامت بقى عايزه تلعب، رحت نزلتها كده تلعب وسطهم، وقلت اصورها واوريها لكم. بصوا، يا رب ارزق كل مشتاق الذريه الصالحه يا رب. مريم، سمكه، سمكه. هي اسمها مريم واحنا بندلعها بنقول لها سمكه. سمكه يا ماما، سمكه، سمكه، سمكه. بصي لماما، بصي ماما. بصوا بسم الله ما شاء الله، الكمية ما شاء الله، ربنا يعيني ويقويني عليها. انا هفرز كمية الكرنب دي كلها عشان انا عندي عزومة حلوة في رمضان كبيرة، بإذن الله بإذن الله. ربنا يقويني عليها و... وطبعا افرز عشان خاطر استخدم طول الصيف، لان الكرنب ما بيبقاش موجود في الصيف، ولازم نلحق نفرز الكرنب دلوقتي، عشان دلوقتي الكرنب البلدي موجود. بعد كده هتلاقي الكرنب السبعاوي والكرنب اللي هو البطة مش هتلاقي الورقة بتاعته حلوة. وهعرفكم ازاي ننقي الكرنبايه الجميله اللي تبقى ورقتها مسكره وحلوه ومش فاضيه معانا من جوه، ورقتها عريضه مش مكبوسه، ما تعرفيش تطلعي منها الورق. ما تنسوش الاشتراك واللايك يا جماعه، وتفعلوا الجرس عند كلمه الكل عشان يوصل لكم كل جديد. هحط ميه على النار اجهزها عشان تغلي، عشان نسلق الكرنب مع بعض، وهوريكم دلوقتي احنا هنعمل ايه. خليكم معايا. ايه يا حبايبي، انا بغلي الميه على النار والكرنب اهو. بصوا عندنا كام كرنبايه، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. بصوا معايا، 1 2 3 4، كملي، 5 6 7 8 9 10 11 12. في هنا 2 ورا بعض مش باينين اهو. بصوا 12 واحده اهو، واحده اهي وواحده اهي، 12 واحده. بسم الله ما شاء الله. الكرنب ايه بقى، الكرنب ما شاء الله. بصوا هنبدا نسلق فيه. بصوا الكرنبيه ما شاء الله محمله من جوه، كرنب فلاحي ايه ما شاء الله عليه. بصوا بقى الكرنبيه عشان نجيبها وتبقى حلوه ومسكره وورقها حلو، ما تبقاش من فوق. بصوا عشان الكرنبيه تبقى حلوه ومسكره وفيها ورق جميل، شايفين الراس بتاعتها دي تبقى رفيعه. بصوا ده ورق اخضر قوي، انا هقطعه بايدي مش هقطعه بالسكينه. انا فكره، انا بصوا الكرنب صابح ازاي، اللي فيه ده ندى، قطرات الندى. بس والله ورق ابيض مش اخضر قوي. بصوا بقى، نمسك الكرنبايه بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين فين، انا مش ببعد بعيد عشان ما طيرش نص الكرنبايه، لا بصوا انا فين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله. ايدي دايره اهي بتلف. بصوا
احنا لو ما جبناش الكرنب دلوقتي هيطلع لنا بقى الكرنب السبعاوي. الكرنب السبعاوي ده هتلاقيه مبوس كده من البطن، من هنا من البطن، من هنا تلاقيه مبوس كده، والورقه بتاعته مش حلوه. يا اما بقى لو استنينا اكتر من كده هيجي لنا كمان الكرنب البطه، وده بتبقى ورقته تخينه قوي. بيبقى مسكر وكل حاجه، بس ورقته بتبقى تخينه قوي، تاخد معاكي سوا كتير وانت بتسلقيها، وما تعرفيش كمان تظبطي ميتها وانت بتحطي لها العقد بتاعها، وانت بتسويها ما بتعرفيش تظبطي ميتها. بصوا البطايه دي احلى حاجه في الحشو. بصوا انا هقطعها ازاي اهي. الكرنبايه الصغننه دي انا هشيلها، مش هتترمي طبعا، دي هتتركن على جنب. بصوا الكرنبايه شايفين من جوه مجوفه ازاي. هرميها بقى في الميه. تعالوا معايا اوريكم احنا هنعمل ايه. بصوا معايا حله فيها ميه مغليه زي ما قلت لكم. على فكره الميه لونها كده عشان انا سلقت كميه من الكرنب قبل ما اصور لكم دلوقتي. بصوا الكرنبايه اهي، بصوا انا مفرغاها ازاي، شايفين الفتحه بتاعتها. بصوا انا بقلبها كده، بخلي العروق من تحت. بعد ما بخلي العروق من تحت بصوا الكرنبايه من فوق اهي. بصوا العروق بتاعتها اهي من تحت في الميه. كميه ما شاء الله كبيره، وانا يعني بنجز نفسي عشان انا مش عايزه اركمه فوق بعضه، لاني انا بطلعه نص سوا واحطه على بعضه بيستوي من بعضه. انا بديها بالظبط 5 دقايق كده، وارجع تاني اقلبها على الناحيه التانية واسحب بقى منها الورق. بصوا دي كميه انا سلقتها اهي. بصوا بطلع الورق، بصوا ناشف ازاي. هو مش ني على فكره، بس انا لازم اطلعه كده عشان خاطر بياخد معايا تخزين في الفريزر، وطبعا التلج بيدوب الخضروات، فانا بعمل حسابي على كده. اديني حطيتها، استنى عليها يا دوب 5 دقايق 4 دقايق، وبعدين اقلبها الناحيه التانية واسلت الورق منها واحده واحده. خليكم معايا، امانه عليكم امانه عليكم، ما تنسوش الاشتراك واللايك وتفعلوا الجرس. خليكم معايا. بصوا 3 دقايق او 4 دقايق بالكتير قوي، 5 دقايق. بسم الله الرحمن الرحيم. على مهلك وانت بتقلبيها، الميه مغليه مش سخنه بس، لا دي مغليه على مهلك. خلي بالك من نفسك، ربنا يحفظنا جميعا. بصوا اديني قلبتها اهي. قلبتها اهو وهبطها في الميه. بصوا لونها عامل ازاي. ما تقولوليش نيه، لا دي لسه هتتحط في الفريزر يا جماعه. هنا بقى على الوش ده بتاخدش دقيقه دقيقتين، مفيش دقيقه دقيقتين، وابدا بقى اسلت الورق. ولما بيتحط فوق بعضه بيستوي من بعضه، كل ما بيتحط فوق بعضه بيستوي من بعضه، كل ما بيتحط فوق بعضه بيستوي من بعضه. انا هبدا اطلع معاكم دلوقتي. بصوا اهو. انا بمسكها بايدي، خلي بالك عشان سخن اهي. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. احط الورقه على العرق، الورقه على العرق يعني. بصوا هنا ده العرق ماشي. الورقه اللي انا هطلعها من النار دلوقتي، احط الورقه على العرق ده، والعرق ده على الورقه دي، والورقه دي على العرق ده عكس بعض. احط الورقه عكس بعض عشان يسوي بعضه. وعلى طول انا حاطه صينيه كبيره، فرده صينيه كبيره، وبطلع عليها سخن جدا. بسم الله. الشاشه غيمت من الدخان، هي عشان الكميه ما شاء الله، فانا مش هقدر اصور لكم الا 12 كرنبايه، فانا هصور لكم اللي اقدر عليه عشان انا كمان سخن قوي وانا بتعامل. عزومة رمضان دي بتاعت اخوات جوزي، احنا بنستناها من السنة للسنة.
جوزي كل سنه بيعزم اخواته، واحنا بنستنى العزومه دي من السنه للسنه. بصراحه بيبقى يوم ربنا ما يحرمه منهم يا رب، ويخليهم له على طول، ويبارك فيهم ويبارك في عمر جوزي. احنا بنستناها عشان احنا بنحب جمعتهم بصراحه، بتبقى لمتهم حلوه بصراحه. معلش الشاشه غيمت، انا هقفل وارجع لكم تاني، معلش خليكم معايا. بصوا انا طلعت اللي حطيتها، ودي واحده جديده. بسم الله الرحمن الرحيم اهي، برضو 5 دقايق في الميه كده، ودقيقتين على الناحيه التانية، واسلت منها الورق. بصوا اللي انا طلعته، بصوا عامل ازاي اهو. بصوا فوق بعضه بقى بيسوي بعضه ازاي. احنا معاها اهو. على فكره الميه ما بحطش فيها اي حاجه، بحط فيها بس سنه كمون عشان الغازات. بس على فكره معلومه عايزه اقولها لكم، حطيت كمون ما حطيتش كمون، الكرنب يعني غازات، الكرنب زي القرنبيط. ما تقولوش الريحه ومش الريحه، لا، هو اللي عايز ياكل كرنب يستحمل منه اي حاجه بقى. والناس طبعا عشان بتحب المحشي بتستحمل اي حاجه من الكرنب. ما شاء الله ما شاء الله، كرنب بلدي جميل ما شاء الله. اوعي بقى تقولي لي انا بحط في الفريزر ني زي ما هو، وبطلع الكرنبايه الفها بالستريتش رول ده، ولا احطها في الميكروويف ولا الكلام ده، لا. احنا اتولدنا وكبرنا وطلعنا ولقينا اهالينا بيعملوها كده، يسلقوا الكرنبايه ويوضبوها ويشيلوها. والله زمان كمان ما كان في حد بيسلق ولا يوضب ولا يشيل، كنا الكرنب موجود طول السنه. ده موضوع السليق ده طلع جديد لما طلع الفريزر وطلع الكلام ده، لكن زمان على ايام ستي وجدي ما كانش في حد بيسلق ولا يوضب ولا يشيل كده. كان الكرنب طول السنه موجود، والبتنجان طول السنه موجود، حاجات جميله، كانت الخير وكانت البركه. بس دلوقتي يلا الحمد لله. بصوا الورق مفرط من بعضه ازاي، بصوا قلب الكرنبايه نفسها، بص قلب الكرنبايه عامل ازاي اهو، طالع لوحده اهو، سخنه قوي. بصوا بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. ال 12 كرنبايه طلعوا صينيه كبيره اهي، بصوا ما شاء الله قد ايه، وطبق تاني اهو، وصينيه تاني اهي. انا هبدا بقى اوضب. طبعا انا ايه حشيت حله. بصوا بمسك الورقه ازاي، بسم الله الرحمن الرحيم، من النص من هنا كده بالراحه، وخلي بالك من السكينه. انا مش مسويه الورق قوي عشان لسه هيقعد في التلج، هيقعد معايا فتره طويله في التلج. انا عاملاه يقعد معايا طول فتره الصيف، كل ما احتاج بطلع. وجاي علينا رمضان، كل سنه وانتم طيبين. بصوا بعد ما قطعت العرق بتاعها، بجيب الحرف ده على الحرف ده، اصبحت كده بقت قد بعضها. بفرد اي ورق، طبعا كل ده بيتعمل بسرعه، احنا شاطرين وعارفين كل الكلام ده. بلفها كده، بس ده للبنات اللي لسه داخله المطبخ قريب، البنوتات الصغيرين لسه متجوزين. بصوا بقت عامله ازاي، كلها قد بعضها. بسم الله. انا بحب ورقه الكرنب كبيره مش صغيره. سامعين القرشه اللي في الورقه دي وانا بقطعها؟ القرشه دي بتبقى جميله قوي. انا هقطع كميه كبيره بالمنظر ده، وبعدين ابدا اوضب بقى. بصوا القرشه اللي في الورقه دي بقى ممتازه، بتخلي الورق معاكي سواه جميل، ورق اخضر ورق ابيض كله بيبقى سواه واحد. بصوا انا هقطعه كله بالمنظر ده، هقطع الكميه كلها عشان ما اطولش عليكم الفيديو. بصوا كمان اهي الحرف ده على الحرف ده، وبتني الورقه كلها بقت سوا بعضها بالطول. بصوا
اهي. شايفين القطعه؟ لو طويله بقطعها على 4، لو صغيره بقطعها على 3. بصوا كلها قد بعضها اهي، الورقه كلها تعتبر قد بعضها اهي. بصوا كلها قد بعضها. هخلص كل التقطيع بالطريقه دي وارجع لكم تاني. شايفين المستوى كله قد بعضه؟ هرجع لكم تاني، خليكم معايا. بصوا احنا قطعناه ازاي زي ما وريته لكم. بصوا قطعته زي ما وريته لكم. بنقطعه ازاي؟ بشيل منه العرق واقطعه ازاي. بصوا بقى ورقه عامل ازاي. هعمل ايه انا بقى؟ هفردها كده وهاجي من النص. بصوا اهو من النص اتقطعت 1 2 3 4 ورقات اهو، 4 ورقات واحطهم على بعض. واحده كمان هاجي من النص واقطعها 2، وهنا 4 ورقات 1 2 3 4 من النص اهي. الورقه الكبيره دي بقى مش هتنفع تبقى 4، هخليها مثلا ايه 6. ادي 2 وادي 2 وادي 2. ادي ورقه. بصوا الورقه اتقطعت مني. ماشي. ادي ورقه 2 3 4 5. انا هكمل كل الكميه بالطريقه دي. بصوا اهي قد بعضها. هعمل ايه؟ من النص وبعدين هقطع. معايا 4 ورقات، ورقه 2 3 4، 4 ورقات اهو، 4 ورقات. هخلص كل الكميه دي وهبدا اعبي بقى ايه في اكياس. طبعا اللي بيتقطع الصغير ده انا مش برميه، انا بسيب الحاجات اللي بتتفرش في قعر الحله من تحت، وبسيبه لو في ورقه مثلا مقطوعه بسند بيها مع ورقه تانية كده يعني. 4 ورقات اهم، 1 2 3 4، 4 ورقات. يلا خليكم معايا، ما تنسوش الاشتراك واللايك. بصوا انا عملت كميه تمام. ابدا بقى احط في الاكياس. همسك الكيسه الفها كده وهمسك بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا هحط على قد الكميه اللي انا هعملها. هقعد الكيس كده وهعبيه. بصوا انا مقطعاه بنظام واحطه برده بنظام. هكمل كل الاكياس وارجع لكم تاني عشان ما اطولش عليكم الفيديو. خليكم معايا. ايه رايكم بقى؟ انا خلصت الكرنب كله وعبيته. بصوا ازاي، اللهم بارك. عمل معايا ال 12 كرنبايه عملوا معايا قد ايه؟ كيس 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 كيس. فيهم كيسين. الكيسين دول عروق. بصوا دول عروق عشان لما اجي اعمل ان شاء الله يبقى عندي عروق احطها في الحله من في قاع الحله يعني. عملت كيسين بس عروق و16 يعني عاملين معايا 14 كيس. الكيس تقريبا عامل، بصوا عامل اكتر من كيلو والله. بصوا الكيس عامل ازاي ما شاء الله، اللهم بارك. الكيس كميه يعني كميه كبيره. بصوا الكيس قد ايه. انا طول عمري يا جماعه بشيله في الاكياس ما بيحصلوش اي حاجه والله، ولا بيتهري ولا بيعمل، لان انا مش مدياله السوى الكامل. انا عامله حساب ان هو لسه هيقعد في تلج، وان لما يطلع يعني بعرف اسويه صح وبظبط له العقد بتاعه. ايه رايكم بقى؟ هنكمل بقيه تفريزات رمضان ان شاء الله معانا مع بعض باذن الله. استنوني. هنخزن قلقاس وبسله وسبانخ
وهنعمل السلق بتاع القلقاس عشان ما بيبقاش موجود في الصيف ابدا ابدا ابدا، وما تعتمدوش انه يكون موجود في الصيف. تمام. وهنشوف ايه تاني عايز يتفرز وهنفرزه. انا عملت القرنبيط في الفيديو بتاع القرنبيط، لو لسه ما نزلكوش فيديو القرنبيط هينزل لكم، وهقول لكم سلقت القرنبيط وفرزته ازاي برضو. ودي الكرنب معاكم اهو، وبقيه التفريزات على الله باذن الله، ربنا ييسر الامور ونعمل شويه شغل حلو قبل رمضان ان شاء الله. وطبعا بيحسكم معانا وبنفسكم، انتوا تدعمونا، وبالله عليكم بالله عليكم بالله عليكم اللي يتفرج على الفيديو يعمل اشتراك في القناه ويعمل لايك، وعايزه كومنت حلو منكم. الحاجات دي يا جماعه والله العظيم بتاخد وقت ومجهود، ودلوقتي بقت تاخد فلوس كتير جدا لان مفيش حاجه رخيصه وكلكم عارفين. ما تنسونيش في الاشتراك واللايك يا حبايبي. يلا بسرعه ما تكسليش، قومي الصبح الراجل بيعدي بلدي يا كرنب اشتري الكرنب وفرزيه على طول، او لو مش بيعدي تحت البيت عندك واحد بتاع كرنب روح انت السوق واشتريه. بس الراجل اللي بيعدي على فكره بيبقى ارخص من العربيه اللي بتعدي بالكرنب دي، بتبقى ارخص من السوق بكتير. انا جايبه الكرنبايه تقريبا يعني، انا اصلا جايبه 12 واحده، فعقبال ما احسبها هتبقى وقت معايا. فاللهم بارك يعني، بسم الله ما شاء الله، بألف هنا وشفا. وان شاء الله عزومه رمضان اللي جوزي هيعملها عشان اخواته باذن الله هصورها معاكم باذن الله. هي هتبقى تاني جمعه في رمضان، هصورها معاكم باذن الله، وهنبقى مع بعض على طول رمضان ان شاء الله. هاني تهي وهيجي رمضان وجاي بيجري جري. كل سنه وانتم طيبين وحبايبكم طيبين وبخير يا رب. ربنا يعودها عليكم الايام بخير يا رب وعلى حبايبكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.